قد. قد قد جواد الفنان حبيبي الغزال، اخبار؟ بخير. كلشي مزيان، الله يحفظك ليا. وايلي العزيز العزيز الغالي العزيز، اخبارك؟ كي الطريق كي دازت؟ شفتي عينا واش مرة زقلنا في واحد l'autoroute. كنت خايف. صلاح فين؟ صراحة هو في الطوموبيل كيدور. مع كريم؟ لا، مع واحد الدري. كريم ما جاب والو. شكون كاين؟ والدري الراسطة صاحبي، الراسطة اللي جابكم. لا، ما جاب والو. لا، اللي تسناكم حدا ماكدو تاش ما جاب والو، تا ما جابكمش من الهي اللي تسناكم حدا ماكدو، تا ما تسناكم حتى واحد. صات لي معاك دابا. اه. اه، سيدنا جابنا من هنا. ما جاب والو. عرفتي راك مكسال عليا، انا دماغي ثقيل. حتى ارتاح ارتاح، انا نمشي عنده ونجي. مشيت قلت له، توصيت وقلت لي جيب لي كوكا. hop. سي شوف شوف تكونسيت يا ولد القحاب، كن يا ولد القحاب كن ما فوزي بيه. لا، نهار كبير هذا. الله يكبر بك. والله حتى نهار كبير. والله الا نهار كبير. راك فنان. شي تكلاشيني، شي يكون كلاشيني. بحال الاخر مع المهدي. لا لا، اللي فنان فنان، تكلاشيني ما كاينش مشكل، المهم جواد فنان، جواد فنان. تكلاشي راه عادي. ها؟ ما كيفهموش بلي راه تكلاشي راه عادي صح. مباشرة. مباشرة معك. انا مثلا غتكلاشيني غنكلاشيك، راه ماشي بصح، ترى ماشي بصح. تكون بصح كاع صح. وترى غدا راه 4 العشية راه كاينه، غتكون مفروضة علينا، واي حاجة كتفرض على الانسان كي الذات ديالو كترفضها. الحياة مفروضة. داكشي علاش الانسان كتخليه كيكون ذكي شوية كتلقاه شوية واكلها في الدنيا. وما عزيزش عليه نهار العيد، ما عزيزش عليه نهائيا. يا ولاد القحاب كن. يا ولاد القحاب، ولاد القحاب، عرفتي تقول ما عرفتش شنو ندير لهم. نديرو المهم نديرو، خليني نسمع انا، الله يحفظك دقيقة دقيقة. الله يا ولاد القحاب كن ما كنتو. ها؟ خدم المايك. تخدم الميكروفون وياسين راه بوك. عليك. خدم صحة، يخدم صحة يا مول الكلب. نمشيو كازا. نمشيو لكازا. والله تنقطعو stream نمشيو لكازا بلاش. ياسين دير لي الموسيقى حبيبي. شي مرزالة بوز بعلوك رباغي البارح يقريك حاشا مقالة قال بوز في المقالة قا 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 قا. 8 المليون. يا سلام. ولا اللي كان عندي بستة. وين الدماغ؟ ولا ندير ديك القحبة دام هذاك الصغير قال لي. Oui الاخر اللي كان عندي ديك القحبة دام تعصبت وتهرست من يدي من هنا وتهرست من صبعي، والله ما قلت عليه. كاين انت وال PC. ها؟ كيف وحدك انت وال PC؟ لا دك شو شريت PC اخر. بنيه خرجوا. لا بديت كندق الدار، طايحة عليا الاناره. انا عندي فوبيا من الاناره كطيح، فهمتي؟ ماشي ال PC هو اللي كيدير ولا ما كيديرش. حتى نقدر ندير فيديو. Voilà، فهمتي، انا تراك راه حتى ماشي ديالي كاع. تي ça change rien pour moi. حتى اللوحو من شي ودا نمشي ندير شي حلقة في جامع الفنا. تي اش من جامع الفنا، مابقيتش نمشي جامع الفنا. علاش؟ لا. ولاو القرود كيشطحوا بنادم. لا لا لا، مابقيتش نمشي جامع الفنا، غير الصويره نمشيو دابا، ما نمشيوش كازا، نمشيو الصويره. مراكش ولا مراكش؟ لا مراكش، لا نمشيو الصويره. نمشيو الصويره. كازا خليها، فهمتي؟ عندي واحد البوع اصلا. صويره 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 واعرة. ننتظر مقوم. فازولاي. ازولاي عمي ازولاي. الري والشوار هذاك. غيمشي يسم، فهمتي؟ راه اش كيدير؟ حفظ علي بن ابي طالب كتشاور ازولاي قال القمر القاروره قاتل. يا ولاد القحاب كنا كنتو القحاب ذباح. هادو راه ما عرفتش. المهم انا عارف. والله انت راه عاقل. انا انت راك عارف شنو كاين. انا عارفك انت اللي هو شي، لا انت اللي هو، انا عارفكم. هو تبلا. الا صابر كنحترم. لا لا، كنحترمهم انا، والله حتى كنحترمهم كيما انت كتحترمهم، حتى انا كنحترم. لا، حيت انا في راسي شي حوايج. ونمشيو نقودو من. لا، خلينا interdit، والله ما نقولو. ما كانش في راسك. كنبرك مع ناس كبار في الدولة انا، هما اللي كيقول لي برك برك، اجي ولد، انا نجي عندك برك. هذوك. لا والله تترتاح. شوف ضعفيتي يا صاحبي، ما نعاودش نتزوج. حتى من نهار ضعيف حيت فنان. يا صبرك، حي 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 حي، دوزو علينا العيالات، حتى هي الطير وتيحمق امك. Pause. عيط لي جواد. عيط لك جواد، شنو؟ جواد. تكلاشيني. Pause اكبر ولد القحبه، راه ما عنديش معاه كاع، عرفتي؟ لا لا. كيف ماشي. كيضرب كلشي. انا خايب، انا خايب، انا خايب. شوف، انا قلت على راسي ولد القحبه، الاخر فاضحنا، جابت لي امي. شنو كاين بزاف د الامهات في الكره الارضية صاحبي. لا. ها هو غيزيد يتقلق عاوتاني، حتى انا عندي امي جبدها لي ما كان. فهمت. تقود امي انا تسينك، تعطيها قيمة ولا تحيدها لها؟ عطيها لك الرا ولا محيدها لك. والله حتى كاين. عرفت دابا كيفاش قدرتي نبقى ساكت اكثر من شهرين؟ كنت مبنج، ماشي كنت مبنج، كنت في عالم اخر. كنتي في فهمتي؟ نوز. ولا ما بقاش كاع بعدا كياتيريني داك الشيء، يدوي فيا شي واحد ولا يكراشيني شي واحد، صافي، هي هضره هذيك. خليه يدوي. كنبيع ونشري. الوقت وقت، اي حاجة كتنسى. هذه هي الفكرة انا اللي وصلت لها. راه غير الهضرة هذه. اي حاجة كتنسى كما كان نوعها غتنسى، والله واخا ما عرفتش يطرا غتنسى. راه نقارضوا فينا بزاف د غيدوز. الحواس. غيدوي غيتنسى. كانوا عندنا اكثر من خمسة د الحواس ونقارضوا. دابا بحال باش ملي جات كورونا، تخيل معايا الياس، كون قرض الشم، ما بقاش بنادم كيشم، وواحد في 2070 يقول لك شميت ريحه، كيردوا الناس. هادشي صعيبه. يردوا الناس مفضي. دابا حنا غير مازال كنهضروا. الدروغ حنا ضدها. لا. ولكن شكرا لها. Les drogues. شكرا، احنا ضدها. Les drogues الصراحه. خليك من الشات، خليك من الشات. الدراري، كنشوف الدراري خصهم شنو تادو كيقولوا. راه صافي، لا اله الا الله، كل واحد عاوتاني كلهم طالبين سيدي العالم. ربي راه الحياة انا كل اكتشفت. واحد والكشة اللي انا ملي حياة. بقيت كنكتشف وانا نلقى الحياة مباشره. هذا اللي غيقدر يكتب شي commentaire يقدر يكون مثلا يلا تخاصم مع ماماه وجا كتب commentaire خايب، ولكن غدا لا تصالح باش معاه صاحبي دابا يكتب إلا قريت commentaire commentaire زوين. دابا الا قريت commentaire خايب زعما نجري معاه. هيا كنشوف الوعي الجماعي فين وصل عندك. بلاتي. يا انا صاحبي. عطيني لا شي commentaire. كنشوف واش كيسمعنا Free فلسطين، free فلسطين. هي. شوف سبحان الله، اول commentaire حليت عليه عينيا هو free فلسطين. Free فلسطين، حتى تمسحات أقسم فلسطين. بالله. Free فلسطين، شوف. شوف الفكره. العرب ولا القحب باش تجيك مثالي يا bro. علاش ملي كنت كتموت اصاحبي كيقول لك ندعموا هاد الدعاء اصاحبي، كنت انت في وسط الدار كدعي معاها، خرج تفرق معاه. جواد. خرج السلاح نترايا. جواد، انا الكلمة نعطيها لك كخويا. شي داك ابراهيم غالي. ما غاليش. ما غاليش، بعد منه. هذاك مصيفط المخابرات ديال الجزائر، صيفط المهداوي بعام ونص. واش الجزائر عندها المخابرات؟ المهداوي راه صيفط كراب كراب. ابراهيم غالي صيفط المهداوي بعام ونص، والمهداوي مسكين في الاستئناف خلاوه ثابت. خرج. الفرا. خرج قاري. كاري جيت المربع، خلاوه ثابت بسبب ذاك ابراهيم غالي. ابراهيم غالي ما يخلاناش، حيت ما بقاش هو دابا هو ديال حقوق الانسان، ما بقاش. ولا ديال حقوق ديالها. ما بقاش، غيطلع واحد اخر غيولي هو، راه صافي. الانسان. باش ما يخلعكش. كيتناوبوا على الانسان. Attention. يقول لك ذاك ال plan ديال بوز راه كيعجبني، بوز راه كذا، يصيفط لك، راه صيفط المهداوي هذاك. اما عندهم يصيفطني داكشي اللي غادي يقول راه كنقولوا انا. فرفارة تصحتي. لا لا، tranquille. على ديك الليل والله حتى غتجي فرفاره بالله، حتى كتحاول راسك. لا لا. استنى استنى، غتجي فرفاره. سك تصحتي، سك تصحتي، سك تصحتي، سك. راه ويلي هذا الدري صغير. اي. هي تجيك فرفاره دابا. صلاح فين؟ ودي راه خليتو كيهضر، راه بالله كنقلب على شي لعيبه. هيا تجي فرفاره دابا. شي حياتي شيها. حياة ما. هادي حياتي. كريم فين كريم اخويا؟ المهم واحد الفرفاره والله ما عرفتها فين. ديالاش؟ فرفاره ديال الطياره. فرفاره عندي la proche، راه عندي واحد لوزيت. الفرفارة هي اللي عندك. خاوي، غنحطها حدا جاو تصاد. صافي واخا. المهم سول حمزه خويا يقول لي فين هي الفرفاره. صافي. ولا اي واحد سولو في الدار. صافي. الصورة ديال ال profil. وأخطر ما في ثقافة الفقراء اعتقادهم أن الله هو المسؤول عن فقرهم، تعالى الله عن ذلك، وأنه يختبر إيمانهم، وأن الله يعيدهم بالتعويض على محنة الدنيا. هذا هو القلب الكبير. بنعيم الآخرة. صاحبي. الدين جاء لحفظ كرامة الجميع. هذا هو القلب الكبير اللي البعض يعتقد والسلاك والله يفاجئها. متاوي. لا لا ما تسميش. ايوا انت مصطفى كتسمي. قال لي انت مصطفى كتسمي. أنها قدر من السماء لا رد له، وهذا هو أخطر ما في ثقافة الفقراء. حل البال. لا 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 لا. عرفتي لا عرفتي لا لا لا. عرفتي واحد الوقيته. لا ما يحلوش. المهم ما نقول واحد الهضره ما خصنيش نقولها. حمزه كاين الفرفاره، كاين الجو. ما كاين لاش اصاحبي الفرفاره هي اللي عندي في الراس دابا. حتى لا. الياس وارتاح، كاين الفرفاره تحط ليه وتقعد تفرفر ولا تحط في الراس. حتى كنبغي انا زعما بلاتي ضيف، كنبغي البرد. شوف كنت في الضيافة والكرامة ضروري. قال لك كنديرو الصالون ولا تلقاه قال لك وعرفتي ناعسين ب 16 في بيت وداير الصالون كبير. تيجيو الضيافة وتلقاه. attention راه واحد الهيت راه ما دوزتيش. بحال التيرانات ما كانوش تيجيو يلعبوا الكول. حنا ما نلعبوش ولا خويا. واحد 16 اخويا جواد. قربوا حدا. يخليها والله الا يخليها. ما كاينش هناك حشيش اصلا. يخليها ما كيعجبنيش اصاحبي بقى دير معايا الصوابات. حنا البليه حنا كننصحوا الناس باش ما يقربوش لها. انا نجيب واحد الفرفاره ولا بلاد هادي غتخدم هادي غتخدم. انا نضرب troisième. صافي وصلات. صافي وصلات. خليك انت، انا كنبغي الصهد. صافي. انا اصلا احسن فصل عندي هو الصيف. انا عاوتاني بحال الهاسكي، انا كابر في الجبال، راك عارف البروديه. ولف غير البرد الشيلو. واصله. البرد واصل. لا ما كان عنديش مع الصهد انا كاع. انا كيخلعني الصهد. الصهد المخزن. عرفتي علاش؟ حيت ولد القحبه الصهد. بنات ملي كيكون هبيل كيزيد كيصهد لي مخو، كنهرب منه. دابا انا بالليل ملي كنبغي نمسك ديك الفرفاره كنحطها حدا راسي وكنعس. كيسخن واحد بنادم السر كيبدا يخرج كيبدا يغوص. يقدر ياكل كل القحب شي حاجه كاع. ديروا منو attention. انا قرات الماء ما كنحلهاش ونهزها، غتلاقي السما وعلى الارض. هكا يجيب لي خويا شي حاجة نشربها، يجيب لي صاحبي كريم شي حاجة نشربها، سعيد ولد خالتي مشى لطاليا الله يسهل عليه، ماما بابا. اما شي واحد اخر والله لا كليت من عنده واخا تلاقى السما مع الارض، حيت انا عارف حاجة وحده اللي غيهلكوني بها هي التوكال. لو وكلوني شي، لو وكلوني يقولبوني. بصح يعذبوك. مبقاش عندهم شي حل اخر، كاينش. يوكلوني غيقولبوني. انا دابا كنهرب دابا. انا الماكلة مثلا تقدر ما يصاحبوا اشارة مع صحابي بلا ما نقول. صحابهم كتصرف. يصاحبوني اشارة صاحبي، راه انا عارف كيك. حتى انا عارفه. عرفتي شنو غنقول؟ عرفت شنو بغيت تقول. الرجال القامة تقول بوز المدرسة، مالكم ولاد الاخ؟ يا ولاد الاقحاب شابطين فينا. غنتمسكوا. وليت موضوع الساعة كاع. غنتمسكوا. عين دابا الناس. غنتمسكوا جواد. غتمسك والله تتمسك، والله تمسك. لوح ياسين، كتعرف ياسين؟ من ياسين؟ كنعرف كاين تا الياس دابا انا في الجديد. كنت كنجي انا مع، كنت كنجي الايامات ديال مع سكينة في حسي، كنا خدامين projet. ودابا انت الله يعمر ليها الدار ديك. نهار عرضوا عليا السي الحموشي، عرضوا عليا الذكرى 99 ديال الشرطة، مشيت. نهار عرضوا عليا مشيت. تلاقيت مع سكينة في حسي، فنانة. شي ذكرى الشرطة ولا؟ خليت معاه جوج كلمات، شي دوينا شوية، فنانة. تلاقيت مع وليد الركراكي. كندوز الشرطة ما فهمتش. خليك طلع هز راسك. انا خصنا نجوز شي بارك. تلاقيت مع الركراكي وتلاقيت مع داك اشرف بن مدن. دابا اشرف بن مدن مع قال لي المالكي عشيري اشرف بن مدن دوينا انا وياه شحال. ماشي مشكل يكون عشيري وكان بيناتكم شي حاجة، برك غير هضروا. لا ما فهمتش. يشرح لي الياس. ها ربينا. تيق بيا واحد. انا علاقتي معهم سطحية. تيق بيا جواد، علاقتي معهم سطحية. دابا شوف، دابا كاين واحد النوع، دابا شنو كيديروا لك الجواد؟ الجواد شنو كيديروا لك؟ كيعرفوك anti-système، كيشدوك الجواد، كيخليوك في ديك l'image وكيقول كيصدم لنا بنادم بحال الرمضاني بحال هذوك. دخل بيك حتى هو في هاد اللعبة هادي. هذيك الحلقة اللي درت معاك مسحها ولا نتابع قضائيا؟ صح. حيت انا ديك ال interview اللي درت معاه انا عايق به، هو ديال الدولة. درت ليه بحال شنو سميتو؟ تقولوا لي انتوما، تقولوا لي غير واحد الحاجة. شنو سميتو؟ تقول لي شنو سميتو؟ مدرسه المشاغبين. صلاح، سعيد صلاح. انا راه مقود عليهم. سعيد صلاح. انا ملي دخلت هذا الرمضاني هضروا كاع هضروا. كيبقى عليك كاينه حرية التعبير، هضر يا هضر. ما تسمعش هو يقول لي هضر. قول له تفارضوا، انا نقول كلمة وانت كلمة. ما نتفارضوش، انا غنهضر. ملي دخلت اش كندير ليه؟ انا عارف الدولة مصيفطاه وانا ندير ليه بحال صلاح غاني. تتشوف هذا صلاح غاني ما تفهم. هاد صلاح غاني انت كدوي معاه هنا وهو كيدوي معاك هنا. خليك من الكومونتيرات، انت كدوي معاه هنا، انت كدوي معاه هنا وهو كيدوي معاك هنا. انا الرمضاني عرفتو ديال الدولة، بقيت غادي معاه. غادي تندم على هذا كي انا والله ما ندم بالله. هربت لي غير عليك انت تحت الارض الفضائيين. شوف الشريحة هذه ديال الفضائيين، عيط لي يهبطوا دابا. اقسم بالله لا نسى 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 تنسى. انا حر صاحبي، نسى جواد الحرية. حتى الانسان دابا كنضرب لك الحساب اصاحبي. ما تضربش لي حساب الحرية، حنا كنضربوا الحساب الحرية، liberté. وكنتمناو من كاع السجون يديروا ناري. المهم يحك في راسو، يديروا اعاده الادماج ماشي اعاده الاجرام. لا انا نقول جوج كلمات. هي الراديو خصو يكون، والفسحه ال cours خصو يكون ساعتين في النهار، ساعة الصباح وساعة في الليل، ساعة في العشيه. وحبذا لو طلقوا من يفيقوا الصباح، من يفيقوا يجمع ال cours ويجمع واحد النهار l'appel الياس، واحد ويجمع النهار، واحد l'appel النهار. هذيك كاع l'appel. حلوا البيبان، حلوا البيبان حتى 5 د العشية وحلوا وسدوهم. واحد النهار. ماشي تسد على بنادم ولا حل الصباح للناس. ملي تقول لي قاعد l'appel، ملي تقول لي قاعد l'appel، هذاك الباب خصني نسدوه، خصني الساروت نسدو. مني تقول لي قاعد l'appel راه من 9 الصباح. شوف شوف، من سد 9 الباب، الصباح، سد الباب. من 9 الصباح غادي تخليهم حتى 5 د العشيه، تخلي البيبان محلولين حيت ما عندو فين يهربوا صاحبي. راه c'est Paris مسدود. خليه يدور في ال cours، خليه يتريني، خليه يدير اليوغا. اما باش غتجي حتى دير لي ساعة الصباح وساعة في العشيه، attention. دابا انا ما كنتش كيخلوني نطلع في ال festival. واحد النهار مشيت عند واحد صاحبي في ال festival، المهم في الحبس وكذا، وتلاقيت واحد العساس ديال الحبس. قلت له واش كيديروا les showcases هنا؟ بغيت ندير للدراري شي حاجه، قنطه والروينه. قال لي اش من showcase؟ راه الحبس هذا. دابا هو كي كيشوف زعما كيشوف واحد العذاب. المدير شوشانك. المدير كنت مخاصم معاه. علاش؟ كانوا جايين بيا بال estafette، باقي ما يحكمش اجلوني. اقسم بالله خويا بوز، جايين بيا بال estafette، روينه طاريه، روينه روينه روينه. انا ملي جيت دخلت سيدي موسى الحبس، ballon شي بالون ديال المخدرات ما كيجيبوهش بوحده في estafette. الدراري ما تبقاوش تسمعوا الحبس شي حاجة خايبه، راه الحبس مؤسسة زوينة، مؤسسة كدير اعاده الادماج الانسان. إيه، وماشي حبس. كيكون ما غاديناش مع المجتمع، كيتربى كيولي انسان. الله هذه هي يرحم الدور والديك ديالها. يا جواد. ماشي الدور ديالها هي تخرج عندي مضروبة وثاني تعاود تكريسي لي 40 واحد. والله والله والله، وكنتمناو كنتمناو من الحبس بنادم. المندوبيه من لا غتشبك، لا خليك غتشبك، لا كاين والحبس راه كاين اللي مقود طرا، زعما واعر صاحبي. كنتمناو من المندوبيه ديال السجون بان دوك الناس اللي كياخذوا ديبلوم هي ديال الحلاقه، هي ديال النجاره، هي ديال الضوء، électricité، كنتمناو من يخرجوا يخدموا في شي بلاصة يطلق الله سراحهم يخدموهم. حيت انا بزاف الناس جاو عندي كيقول لي الياس، كيقول لي انا راه دخلت الحبس وشفت شفت داكشي ما خدامش ليا، واني درت تكوين. مني درت التكوين 3 سنين، عامين، كنفيق مع 8 الصباح كنمشي للتكوين. مني خرجت، اللهم لك الحمد، مني خرجت كندي دوك الوراق ديال التكوين كنديهم لشي شركه، كيقول لي انت راه كنتي في الحبس، كيف يعقل انت غتجي غتدق عليا مثلا غتفيقني مع 9 الصباح؟ حباس اكثر من الجيش اصاحبي، حيتاش شحال خلصتي انت في هاد البرطيه هادي اللي دوزتي الحبس؟ ها. هادشي اللي كيهمهم، شحال خلصتي ديال لا. الجرا؟ لا لا. كدا. خلصوا انا ارتاحيت. اه، داروا معاك مزيان. ما داروش معايا مزيان، ما تسناش واحد يدير معايا. ارتاحيتي، voilà، انت واحد من النوع ديال بنادم هو اللي واخا يديروا قدامك الحيط. وقفت قدامه. كتهرب l'imagination. المرة الاولى سخفت. تخاف. قول لي علاش؟ قالوا لي زعزع استقرار امن دولي. 16 ماي. اشطرا اشطرا، انا بان لي وجهي في وجه الزفزافي، وانا نقول هادو راه ما بقاش معاهم شي حل، هادو خصني الريب، ماشي نسخف، الريب. وربت ليهم تما وكيخويو عليا في الماء وكيخويو عليا. دازت السيمانة عندي المحكمة الاخرى، خرجت l'appel، جمعت اللعيبات. كنت متبع مع الحول هو اللي سولتو عليك. بوز كانوا معايا دراري عندهم مؤبد، ثلاثة معايا في ال chambre عندهم مؤبد، وبنادم عنده 8 سنين، 7 سنين. ملي دخلت الياس والله ما تنعس في الارض، والله ما تنعس في الارض. طلعت طلعنا في ناموسيه. شكون نقول لهم؟ يا زبي يا زبي، لا لا نعس في ناموسيه. كنقول لهم نتوما الدراري اصاحبي 8 سنين، 10 سنين، فهمت هادشي اش قادر. نقول انتم 8 سنين 10 سنين. عرفتي الحبس كيصعدوا هاد الدراري لداخل، اش كيبقاو فيا دوك الامهات اصاحبي اللي على برا كنشوفهم جايين في الصاد وهازين قراعي المال ولادهم كذا، هذوك هما اللي في الحبس اصاحبي اللي معذبين. اما الدراري مصعدين اصاحبي كيضربوا السطوره. دابا الله عز وجل عطانا واحد النعمة، اما هي شنو هي؟ التأقلم. حيت الانسان كالحيوان. واش كتكيف ولا كتكيف؟ لا، الله عز وجل الانسان كالحيوان، فهمتي؟ الحمد لله. دابا اللي كتمشي للسجن كتأقلم، كتمشي لباري. خبرك راه كنبانو من برا ما نتفاهميش انا وياك كاع. كنبانو من برا ما متفاهمينش، راه متفاهمين، فهمتي؟ شنو انت الفكرة اللي عندك في حياتك؟ ما عنديش فكرة، لقيت كلشي كاع الافكار اللي عندي في راسي خديتهم من l'entourage ديالي، ما تدافع على حتى حاجة، ما تدافع على حتى شي حاجة. اللي بغى يزمل يزمل، اللي ما بغاش يزمل ما يزملش، اللي بغى يقتل يقتل. ما كيبقاوش الناس. دابا فلسطين مثلا، free فلسطين، free فلسطين. حيت انت الياس في المغرب، وحيت انا وياك في المغرب، وجينا كنت زاديتي في اسرائيل هكا ولا شي لعبه، يعني كاع الافكار اللي خدينا كلهم غير خديناهم من l'entourage ديالنا. اسرائيلية با عندهم خبازه، اقسم بالله خويا جوان، صاحبتي اللي مصاحب معايا دابا باها عندهم خبازه اسرائيلي. هنا حنا نخرجوا كلشي، غنخرجوا باقي نقطع السلم ونخرجوا. ولا كتلاقاها كتلوح الشال. والله تعد با عندهم خبازه، كنت كنمشي ناخذ الكرواسه وانا نلقى بنته. انا كنت الدراري قالوا لي راه هو اسرائيلي. عادي مرحبا به، حنا بلد تعايش. كنت عايشوها برافو. oui حنا بلد تعايش. بنتو وانا نتصاحب معاه وكنخرجوا مع الرباط العشية. عزين كيغلب الخطية. شوية كنسى داك الهيد ديال الرباط العشية، راه هي الربعه. الليل غيطيح، اش غندير انا؟ نيشان. فهمتي شنو يعني شنو غندير في هاد الحياة؟